بعمل تيست. اهلا وسهلا بكم، عشان برضو ابص على الكاميرا. اهلا وسهلا بكم. اهلا وسهلا بكم. اهلا وسهلا بكم. طبعا انا بتكلم عشان اعمل بس تيست بسيط. اهلا وسهلا بكم. ده ثالث تيست بعمله في فيديو واحد. اهلا وسهلا بكم. بالظبط two words. اهلا وسهلا بكم. اهلا وسهلا بكم. النهارده هنتكلم عن حاجه بسيطه جدا. In today's video, we're going to which means that we're going to be talking about something motion graphic. Tutorial. Very excited for this one. So let's go ahead and dive in.